ولذان ولذان ما يهمني البرد بالثيل، ما يهمني البرد بالثيل. ولذان ما يهمني البرد بالثيل والذان، وما يهمني العمر لو فات والذان والذان، ما يهمني الوكيل ما يهمني الوقت لا فات والثاني الاخرس هم طلع للصوت، والثاني تخوصر قام ويامر علي. الله الله عليك.